وياكم موديلاتنا الحلوة اللي تشوفوها قدامكم معروضة، بعد جمال مالتها وجمال خامتها كلش حلو، بسعر 14,750 فقط. توفر قياسات من 36 لحد 42. تعالوا نراويكم هذا الموديل، شوفوا جماله شقد حلو، شقد حلو. راكبها على نفس الموديل كلش اشياء طويلة وعريضه تكون كلش حلو. هذا الموديل يكون سعره 23.5، طبعا توفر بقياسات مختلفة. شوفوا جمال هذا اللون الوردي مالته. طبعا هواي اشياء حلوة وصلت لنا، خل اراويكم هذا الموديل بعد جماله شقد حلو، خامته تجننها كلش راقي، بسعر 23.5 فقط. توفر بهاي الموديل الثاني هم بسعر 21، بعد جمال الالوان والخامات والقياسات اللي انتم تردوها. wow بعد هذا خليه هنا حتى اراويكم هذا، بس بعد جمال اللون. حبيت الالوان اللي موجودة بيه، حتى خامته كلش حلوة ومختلفة بنفس الوقت. هذا الموديل يكون سعره 21.25، تحتاجون القياسات كلها متوفرة، والموديلات الحلوة كلها راح تلقوها عند الكوكو شارع فلسطين.